السلام عليكم. غادي ندير لكم طاكوس بصح باش بالسلق. ها غادي نديرها لكم صحي، طاكوس بالسلق وال champignons. بصح انا la pâte تاع الطاكوس غادي نديرها لكم بالسلق. ها راني جايبه كمية تاع السلق، ماشي مشوط كمية كبيرة. هنا راني جايبه 150 غرام تاع السلق، غسلته نقيته وقطعته. ها voilà الفارينه. هذا الشامبينيون راني جايبته frais. غادي دوك تشوفي كي غادي ندبل انايا هاد الشامبينيون اللي غادي نزيده طاكوس. هنايا مغرفه تاع الخل، مغرفه تاع راس الحانوت، هنا paquet تاع خميره كيميائيه، مغرفه صغيرة ما عمرتهاش مليح تاع الحر، الزريرع كيما تحبي نتيا، والحرور والملح. و toujours بهاد الفراميج، ها هو هذا وهذا. دوك تشوفي شنو غادي ندير. وهنايا راني جايبه blender، راني دايرة فيه زوج كيسان تاع الماء، ها ما حامي ما والو، ما عادي ما نحميش. ها هو عاد شوفي نقلع لك هذا ولزلك blender. ها هو زوج كيسان تاع الماء هما عمرتهم درتهم هنايا. شنو ندير انايا؟ نجيب هذه الكمية تاع السلق، قلت لك غسلته وقطعته، نديره هنا. غادي ندير لك طاكوس تاع السلق، شوفي يجي روعه روعه روعه. ها كيما هاك هاك. شنو ندير؟ ندير شوية ملح، غير شوية. شتي السلق فيه الملح، ها ندير انا غير شوية ما نكثرش كيما هكا. ها voilà غادي نميكسي كلشي. voilà كي ميكسيته، شوفي ها شوفي كي يجي. ها انت قلت لك تاكوس تاع السلق، كاين تاكوس تاع السلق، تاع المعدنوس، تاع القزبر، اللي تبغي. انا راني درت لك تاع السلق، tellement قلت لك عجبهم كلاوه عندي تاني، راني قلت لها غادي نديرها لكم. شنو ندير انايا؟ نجيب ديك مغرفه تاع الخل، ها هي انا نديرها هنا، ديك مغرفه صغيرة تاع الحر. قلت لك الزرع اللي تبغي نتيا. انا هنايا نبدا نزيد الفرينة، هايلة كيما هكا، ندير فرينه وندير هذاك ال paquet تاع خميره كيميائية كيما هكا، ها هو نديرها هكا، نخلط كلشي. ولا بعد اللي لميتها عندك، شوفي كي تكون la texture تاعها، شوفي كي تكون كيما هكا، شوفي كي تجي عندك طبيعي بالسلق. شوفي اللون اخضر طبيعي بالسلق، بصح قلت لك روعه روعه روعه. وكي دير طيبيه وياكلوه ما تقوليش كاع بلي راكي دايرة طاكوس تاع السلق. ماشي غاية نوكلهم كيما هاك. انا بعد اللي لميته شندير؟ نجيب بوصه تاع congélation، هايلة، نديرها كاع هنايا ونخليه يرتاح نص ساعة. هذا تاع السلق نخليه نص ساعة يرتاح كيما هكا نخليه. غادي نوري لكم الطريقة اللي غادي ندبل بها هاد les champignons. هادو les champignons frais، ها voilà قلت لك مسحتهم، ما نغسلهمش، كنت تغسليهم يشربوا لك الماء ça y est. بصح انا مسحتهم نقيتهم وراني قطعتهم. ومنا من الجهة راني دايرة مقلة، راني دايرة فيها شوية سمن ولا تبغي دهان، شوية سمن وشوية زيت، الزيت عادي ولا زيت زيتون. ها نخلي هذا يذوب كيما هاك باش عاد ندير هاد les champignons كيما هكا، هما نديرهم هكا ندبلهم هنايا في هاد الزيت والسمن. لا ولا ما ديريش نار قاويه، ديريها غير متوسطه. هنا انا شندير؟ ندير شوية ملح كيما هكا، غير شوية ما نكثروش، شوية ملح شوية حرور، ها voilà كيما هكا شوية حرور. هنا ومغرفه صغيرة غير نصها تاع راس الحانوت، ها كيما هكا نخلط كلشي كاع كيما هكا. ها انا هنا شا غادي نزيد له؟ هذا الفرماج اللي قلت لكم عليه، ها voilà هذا شفتوها، ها toujours هذا الفرماج قلت لك روعه روعه روعه. نحله شندير؟ ندي مغرفه كبيرة منها نزيدها في هاد الشامبينيون عندك، نزيدها هنايا كيما هاك. دوك انا راني وريت لك هاد الفرماج، كل وحده شفت الفرماج اللي تبغيه، بصح هذا قلت لكم روعه روعه روعه. ها هو شوفوا نخلط كاع كيما هكا les champignons يجوش ولا روعه. نزيد لهم واحد غير 2 دقائق. كي درت هذيك مغرفه تاع هاد الفرماج، ها voilà زدت لها غير 2 دقائق عندك. هذا هو شامبينيون، طريقه كيفاه طيبي شامبينيون. انا قلت لك غادي نزيدهم في الطاكوس هذاك تاع السلق. دوك نخليه يبرد باش نجم نديره في الطاكوس. دروك كيما هكا تنجمي ديري له هكا، تزيدي له بطاطا، ديري زعما كطبق. ياكلوه. شوفي روعه روعه. شغل هاد les champignons ما تخليهمش يدبالو حتى كي يقولوا كيتي، راني قلتها لك كيما هكا. دروك انايا هاد les champignons راني وريتها لك الطريقة وكلشي، وبها زدت قلت لك مغرفه تاع هاد ال fromage. اللي تبغي تزيد crème fraîche تزيد، ولا T-Suisse ولا nature. دروك انايا غادي نوري لكم تاع داك التشينا مع الليم، قشور تاوعه، وثاني كيفاه نديرها في المجمد باش تلقيه واجد. ها هو القشور تاع التشينا. دوك راني جايبت لكم، قلت لكم بالخدمي تاع البطاطا، اي خدمي تاع البطاطا اللي عندك. نقطع انايا هاد القشرة تاعها، شوفي تجي facilement عندك، شتي؟ شوفي تجيني حيه ساهله، شوفي شوف ما نتعب روحي ما والو. هادي تاع تشينا وتاع الليم تاني كيما هكاك. ها شوفي شوفي كيما هكا، ها غير تاع البطاطا، شتي؟ نديرها كيما هكا. شا ندير؟ نديرها في الكوشه، الكوشة نكون حميتها غايه، نضفلها ونديرها داخل، ندير خطره ولا زوج خطرات، ça y est يبس لي. كي يبس لي طحناه يخرج لي هوا. انا ندير تشينا مع الليم، اللي تبغي دير تشينا وحدها ولا ليم وحدها هي حره. ها voilà. وفي المجمد كيفاه تشينا؟ ها voilà، هذا اللي جبته لكم المجمد. شندير؟ نلقيها كيما وريت لكم ديك تشينا، هاي كاع كيما راهي، حبه كيما ها وحبه تاع الليم، نديرها كيما هكا. ها نقيتها كلشي، نديرها في المجمد في هاد البوسه تاع المجمد، ونحزم نحزم كيما هكا ونديرها في المجمد. ونهار اللي نبغي ندير العصير نجبد غير هذه وحده، نديرها تحت فريجيدير، هي تكون في المجمد، نديرها تحت فريجيدير تقعد تماك décongelée باش عاد ندير بها العصير. هذه هي. وهذا داك اللي درته لكم انا، هذا درته في الصيف انا، هذا خوخ، ها فورته وطحنته ودرته كيما هكا كميات، كاين تاع 50 كاين تاع 100 في المجمد، نزيده في العصير. هذا هو. انا وريت لكم القشور تاع التشينه والليم، ووريت لكم الطريقة كيف في المجمد ديروا التشينه مع الليم، باش كي تجوا من الخدمة يجيكم ساهل تجبدوا ديروا العصير. شواله كي تجبدوا هذا ماشي من ال congélateur تروحوا ديروه، لا، من ال congélateur ديروه تحت فريجيدير، خلوه تما حتى ي décongela شوية باش عاد ديروا به العصير. بعد اللي خليتها تحت نص ساعه، شفتيها؟ هاي دوك شندير؟ نقلعها ونجيب الميزان وندير في كل حبه، ندير 50 غرام. دروك كيما تبغي، كل حبه كي باغية ديري. ها نوزن، ندير 50 غرام في كل حبه، parce que كي تحليها الاخر كلشي هذيك هي. ها غادي نديرهم كاع 50 غرام. لا بعد اللي درتهم قريزات حليتهم وطيبتهم، عندك طيبوا غير نص طياب. شتي؟ شوفي كي يجوا، عندك شوفي، ها بالسلق ديرهم كيما هاك، تعمريهم وتبلعيهم وتخليهم كيما هكا وديري حشو ليها كي باغياته. ها ماشي غاية بالسلق، قلت لك بالسلق، بمعدنوس، قزبور، اللي تبغي كيما هكا. دروك انايا شا درت؟ درت لها فرينه وحليتها. شو ولا كي ديري بالوراق jamais ديري هاك وتعاودي تولي، لا، ديري كيما هكا وما توليش، غير هاك. ها هاكي نبغي نحل كيما هكا، ما نعاودش نولي. عندك نشد الوراق ونجيبه كيما هكا، ها ونعاود تاني من جهة اخرى نديرو، ندي هكا كيما هكا، ومن جهة راني دايرة النار نطيبه. خليتها طيبتها، ما طيبتهاش مليح مليح. عندك دوك شنو ندير؟ كي نقلعها هكاك حامية نطبقها دروك كيما تبغي نتيا. هاك نديرها ونزيد كيما هكا. عندك قلت لك تجي ساهله. شوفي شتي كي تجي هايلة طاكوسه هما كاع كيما هكا. دروك الحشو كيما تبغي. voilà دروك داك الحشو هما les tacos تاع السلق، شتيهم؟ هما دروك انا الحشو اللي قلت لك. ها voilà، هادي شوية تاع les frites، ها هي لا، وهذا الزيتون، الزيتون اللي تبغوه، ها ولا effilé، انا جبت خضر effilé. وهذا داك الشامبينيون راني دايرت لكم فيديو، ها وريت لكم كيفاه تدبلوه، هذا frais وهذه ال thon. نخلط كلشي كاع كيما هاك. عندك ما غاديش ندير كل حيه وحدها كيما هاك. وهنايا بيض تاع السمان، ما عندكش هذا البيض فايدي الفايد، هذا البيض داك العادي، ها كيما هاك. انا درك غادي نقية ونزيده هنا. وهذا داك fromage râpé، هذا fromage râpé انا جبته تاع الريجيم، نتيا fromage râpé اللي تبغي نتيا نزيده كاع هنا. عاد كي ندير كلشي هنايا كيما هاك ونخلط، خلط كلشي. دوك انا غادي نقي هذا البيض السمان نزيده هنايا. نقيت داك البيض السمان عندك، زدته هنايا وزدت مغرفه هايلة كبيرة ممسوحة تاع موطارد كاع هنايا كيما هاك. خلطت كلشي، كلشي خلطه هنا. وهنا شا نزيد؟ نزيد مغرفه هذه كبيرة تاع هذا ال fromage toujours. ها غادي ندير، قلت لك كلشي في خطره باش نعمر الطاكوس. ها هو كيما هاك، مغرفه نعمرها مليح. قلت لك هاد فرماج ما شاء الله عليه. ها خلطت كلشي، شوف كاع دوك المكونات، شتيني ما درت لا ما زدت لا ملح لا والو. هذاك الشامبينيون فيه الملح، ال thon تاني، ها بطاطا فيها الملح، الزيتون فيه الملح. اي هذيك هي، خلطت كلشي كيما ها. شنو ندير هنايا؟ ندير هنا côté ونجيب هذوك les tacosettes هما تاع السلق. شنو ندير؟ نحل كيما هكا، نجبد من هذا الخليط. شوفي، طيش كاع روحك، عمري كمية اللي كي باغيتها كيما هاك. شتي فرماج راني دايرته، كلشي راني دايرته هنا هكا. شو شندير؟ نبلع، déjà راني مبلعتهم هما كيما هاك، ونضغط، نزيد منها هكا عندك، ونزيد منها هاكا. هايلة ديك الطاكوسه، شو كي تجي، ونحطها في النار، فوق الغاز عفوا. بعد اللي حشيتهم طيبتهم، عندك كيجو، قلت كيجو ما كانش بنان روعه. عندك الحشو، شتي الحشو كيجي على قلت لك، تخلطي كلشي في خطره وعمري كيما هاك. انا كي يطيب راني قسمته حبه قسمتها. شندير؟ نجيب هذا، قلت لك ما يطيبش. ها هو هذا الفرماج انا ها هو، شتي كي داير؟ قلت لك هذا روعه روعه روعه. même هذا، شوفي، شتي la marque. دروك شندير؟ راني معمراته في هذا. شندير؟ نشد وندير هاك عندك كاع في هادو تاع les tacos. انا غادي نطيبهم كاع، نديرهم كيما هاك. عندك الطاكوس تاع السلق ça y est طيبتهم. دوك نجي ندير لك العصير اللي قلت لك عليه. قلت لك à la dernière minute، بقى لك نص ساعة ديريه. ها هو وريت لك كيفاه ديريه في المجمد. قبل ما ديريه في العصير خاصك تجبديه وديريه داخل فريجيدير يديكونجلا غير تما. ها هادشي راني نقيتها والليم هادي هي. انا اش غادي ندير؟ نجيب blender، هاني جايبه تمر هنا، حبه تاع تمر، كاس تاع الماء جبته كبير، وهذوك القشور اللي قلت لك تاع الليم وتشينا هما درتهم في الكوشه. قلت لك شعلتها كوشه، حميتها مليح وضفيتها. شو كي ولا لي؟ ها درك انا هذا نرحيه، كي نرحيه يولي لي كيما هكا، ها كيما هكا بودره وما يصالها والو. ها ماشي خير نديرو هادو في les gâteaux، في التحليات تاعنا كيما هكا، هي طبيعيه. انا اش ندير؟ نجيب blender، نجيب هذيك حبه تاع تشينا وحبه تاع الليم، هذوك المجمد، نجبدهم كيما هكا. هاي حبه هايلة وهاي حبه تاع الليم كيما هكا. شنو نزيد؟ قلت لك انا تاني راني دايرة الخوخ، قلت لك درته في الصيف. هاي كيما هكا، قلت لك هذا décongelé غير في الفريجيدير، ها داخل الفريجيدير كيما هكا. ونجيب هادوك سبع حبات تاع تمر نزيدهم هنايا كاع كيما هاك، مع كاس تاع الماء يكون معمر مليح. ها هو انا دروك غادي نرحي كلشي. بعد اللي رحيته كاع عندك، كيشوفي كيجي هنا. اللي تبغي تزيد مغرفه تاع السكر، ولا ما بغاتش السكر دير زوج مغارف تاع العسل. بصح انا ما ندير له والو، داك التمر مع التشينه يمد الحلاوه. عندك كيجي، شوفي، ها عندك à la dernière minute. شوفي هاد العصير مع داك الطاكوس تاع السلق روعه. وهذاك الطاكوس تاع السلق ما تقوليش كاع بلي درتيه بالسلق، ما يبانش كاع. ها شربوه بالصحه. نوريلكم كيفاه تاني تشينا اللي غادي نديرها في المجمد. ها نجيب بوسه تاع congélation بحالها كيما هكا هكا، نرفد حبه تشينا وحبه تاع ليم كيما هكا، نديرو فيها البوسه تاع congélation، نحزمها، نحس النفس نكون خرجته، النفس تاعها يكون خارج. ها هو كيما هكا نديرهم في المجمد، حبه تاع ليم وحبه تاع تشينا، باش كي نبغي ندير العصير نجبد à la dernière minute. شو كيما قلت لكم خاص تجبدوه من المجمد وديروه في الثلاجة décongelé تما، ماشي تخرجي وتخليه برا، لا. À la dernière minute هكا وتبقى ساعة ولا نص ساعه، ديري عصير، ديري تزيدي اي اضافات اللي بغيتيهم. هذا بالنسبة كيفاه ديري في الثلاجة تشينا والليم. ها كي ديري هاد الطريقة ما تخافيش كاع. وهذوك القشور هما قلت لك كي نطحنهم، شوفي كي يولوا، نديرهم في الكوشة عندك، بعد نطحنهم وتبقى الكوشة نشعلها ونضف لها ونخلي الداخل في داك الحمام. شوفي كيما ها، شتي كي غير طاير وحده ونطحنه يولي ها، ماشي غاية البودره تاع الليم تاع تشينا. خلطتها ونديرها في الحلويات ولا في اللي تبغي، في الكاطو، كلشي. هذا هو.